طيب لو انت بتحول فلوس على المحفظة بتاعتك، بتحول فلوس، بتشحن موبايلك، بتحول فلوس بأي شكل، وبعدين راحت على رقم تاني واتصلت على الرقم ده وقلت له من فضلك انا حولت بالغلط المبلغ الفلاني فرجعهولي، فالشخص ده رفض او عمل لك بلوك او مش عارف تاخد فلوسك منه، بتعمل ايه؟ بتروح تعمل محضر بالواقعة وتحولها قضية إسراء بدون سبب. هتقولي طب أنا محول 200 جنيه ولا 300 جنيه هروح أعمل لها قضية؟ لا، ما أنت بعد كده هتزود على المبلغ اللي مضايق حضرتك ده، أيا كان المبلغ اللي أنت بتحوله ده، هتزود عليه مصاريف المحاماة، الأتعاب، التعويض. يعني هو خد 200 300 جنيه أو أيا كان المبلغ اللي حضرتك حولته، لكن كمان في الآخر هيدفع عليه مبلغ محترم علشان الناس ما تاخدش حاجة مش من حقها. وهو هيقول طب وانا ذنبي ايه؟ انا قاعد كده فجأة لقيت حد رمى عندي مبلغ. ما هو زي ما جالك ممكن ترده، خصوصا ان انت هترده بضغط التليفون، مش هتنزل وتروح تدور على صاحب المبلغ